Assalamu alaikum, Azul Fillaoun, Matahallid, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. La vidéo Talium, le sujet, yani plutôt le titre de la vidéo, intitulé Merci Boumediene. Shukran Zaim Moustache Boumediene, Allah yarhmak, ويسكنك في فسيح الجنان إن شاء الله. وهاد الصداقة الجارية وهاد لاكسيون هيستوريك اللي درتها للجزائر ان شاء الله ندعيو لك عليها بالخير، وكما يقول لك ربي سبحانه وتعالى يرجعها لك في الجنة. دونك لو سوجي تاع اليوم نعاودو ندققو على الجماعة كيما دياسبوزيتوار مو هذاك حسن المخربي وجماعة مبارك المغربي ومنا سلمى طوز وما يشبه. هاد الناس à savoir que c'est des descendants ولاد directement ولاد الخنزية اللي حاوزهم بومدين في 75 صافاش. وعلى عندهم هاد لا ان فيسيرال وعلى راهم يديروا هاد الخدمة هادية وعلى راهم يغردوا sur internet زعما soi disant pour dénoncer l'Algérie en général. يعني c'est même pas dénoncer, c'est dénigrer l'Algérie en permanence. هذه خدمتهم، سي تو افي نورمال. انسان ما براش صاري لها كيما تحكم نتايا دركاتيك اقدم السود اللي كانوا في الجزائر ليومنا هذا اون ترونسمي في لي جون تاعهم لولادهم هاد لا ان هذه تاع الجزائر غراتويتمون. هكذا تلقاه باباه ولا جدو كان بيان نوار جامي يحط رجلو في الجزائر، بصح يكره الجزائر، يكرهك في سبيل الله، جامي يحط رجلو بصح هكذا سي كوم سا. D'accord, qui me dit que le karahia, souvent, elle continue génération en génération, jusqu'à tomber un jour sur des gens intelligents. Où le talent saute une génération, c'est-à-dire, dès qu'un entaya تكره حاجة تكرهها في الدم، حفيدك ton petit-fils derrière ou يكرهها encore plus que toi. Ça marche, parce que elle n'a pas vécu la chose هذيك. C'est-à-dire يسمع واش راك تحكي له نتايا واش حكى له باباه ويزيد ان كونتكست بارتيكولي، c'est-à-dire tous les كراهيه تاعو جيغونتسك. Ça marche. Diaspositoire ما براش d'autant plus que ses premiers amours ont été à عين باستيان في الروشيات مع العور، donc عنده double impact. C'est le cas de le dire si on peut schématiser. Donc il a été impacté du point de vue familial et du point de vue physique. D'accord, طبعوه داروا له بصمه جزائريه تقعد فيه وصمه عار jusqu'à la fin de ses jours. Ça marche خاوتي. Donc السوجي هذايا هذا على بالكم درت عليه فيديوهات، حبابنا يوبا عبدو منا داروا فيديوهات aussi. الشيخ مبروك بالله على لو دويان تاع هذا السوجي هذايا راهو اكسبير فيه ودار فيديوهات و جو بو vous assurer que la relève est assurée derrière. حنايا كيما يقول لكم اون با جوستيفيي باسكو علاه حنا قعدنا في بلادنا ما كاش لي اكسبولسانا، دونك حنا عندنا بوان فيو تاع يعني l'expulseur. Ça marche. Donc l'expulseur ou l'expulsé. زوج مواقف زوج مبادئ et deux visions différentes. Boumediene نهار اللي صرات لا مارش فيرت و جوست لي بريميس نهار لا ايتي انونسي النكبه تاع الصحراويين حبابنا وخاوتنا اللي ما ننساوهمش وما نطلقوهمش ونحييوهم اترافير سيت فيديو. نهار اللي الحسن طز بدا يوجد ويسخن في البندير، هاد المخانزيه اللي كانوا في الجزائر لي شيفر ديفير، كاين اللي يقول لك 45000 كاين اللي يقول لك 50000 فامي برينسيبالمون في وهران. نعاود نولي لهذا السوجي بالاخص في وهران. وعلاه في وهران جو في بو ديتاي باسكو بداو يوجدوا في العلامات، ils ont commencé à préparer les drapeaux، بداو يزغرتوا بداو يولولوا يشطحوا دون لي رو. هذه قبل جوست افون لا مارش فيرت. كي صرات لا مارش فيرت وصرا ما صرا خرجوا برا يمانيفيستيو. لازم الناس تفهم، يقول لك وعلاه الجزائريين حاوزوهم. خرجتوا تمانيفيستيو في بلادنا كونتر الموقف نتاع الدولة تاعنا à l'époque.
الوغ كو ما راكمش جزائريين 100%. كون جيتو جزائريين وتقول لي انا جزائري عندي الباسبور الجيريان ولا ناسيوناليتي الجيريان ونساند الموقف تاع جيراننا اكوتي يا با بروبليم لا ريغور اونتر الجيريا. انت يا سيتادير تو اي انفيتي تو اي ريزيدون راك ساكن عندي بذمه الله، سيتادير انا راني راضي بك ساكن عندي، راك معروض تو اي انفيتي تو تا تلحق لا روتريت ارفد قشك وروح لبلادك. هذا هو لو سور دو ريزيدون انفيني. باسكو لو كان حبيت تستقر وتقعد افي وبنا دير كلش باش تتجنس باش تاخذ الجنسيه تاع البلاد هذيك. دونك نتوما كنتو ريزيدون داكور. هاد 45,000 ولا ال 50,000 لي شيفر ديفير كانوا دي ريزيدون. لازم تفهموا هذا لو بوان هذا. هاد الناس خرجوا داروا اون اوتر مارش في وهران اونتخوت في العيون في عيون الترك ومنا وين كانت جاليه كبيره منهم تموشنت كيف يعني لا ريجيون تاع وهران بالضبط. خرجوا على غروند ستوبيفاكسيون دي الجيريان او ميم قاعدين تما. قال لك كيفاش بومدين يخطب في لا راديو منا قال لك حنا رانا كونتر والاضطهاد تاع الشعب الصحراوي. الصحراويين ont été repoussés vers le territoire algérien à l'époque. بدات الحاله تسخن راكم تعرفوا القصه. En même temps الجوفرنمون الجيريان خدا موقف وهما في بلادنا خرجوا مانيفيستي. في بلادك خرجوا مانيفيستي. Ça marche. C'est comme si تا انسان في دارك عاطي له اون شومبر راك راضي تقول له يا با بروبليم عيش راك تاكل وتشربوا منها وانت صرات حاجه ان ايفينمون. هذاك ليفينمون تاع راك كونتر و تو لو دي تخرج تقول له انا جو كونتر ويخرجك في دارك يبدا يصفق ويشطح. يعني ا لونكونتر اي ا لوبوزي دو تي برانسيب في دارك. واش دير؟ تحل الباب ترفد له قشو ترميه برا. سي تو سامبل. انا راك في داري ماكش راضي بالمواقف تاعي في داري سو مون توا تو ديغاج. هذه هي. سي كوم سي كا لوب دو لارميستيس دي زالمون ساكنين في فرنسا ولا ساكنين في بلجيكا ولا ساكنين في انجلترا يخرجوا مانيفيستي ويقول لك نو لا كابيتولاسيون منا ويخرجوا بلي درابو تاع هتلر ويقول لك لا احنا رانا مع هتلر وسو ني با نورمال واش درتو لي نازي واشياء من هذا القبيل. واش دير فرنسا؟ لي كولابوراو برك انتوما فرنسا تشاهدوا بها جوست لي كولابوراو ويونا كي زافي با الشوا قاعد في اداره يخدم خبزته. حرب حاله حرب اللقمه قليله عزيزه الناس ولات تاكل في الخبز اليابس. هو يجيب الخبز اليابس لولادو. الاداره تاعو رغمت عليه يدير دي زاكسيون ادمينستراتيف باش يكولابوري. واش داروا لهم عبد الله؟ يتقبوهم عراوهم حفوا لهم رسالة راكم تعرفوا رزاو لهم راكم تعرفوا القصه هذه. باسكو قالوا له انت كنت تخدم في الاداره. واحد قالوا له انت كنت بوليسي تافي با الشوا. قالوا انا جافي با الشوا ما نخدمش هذه الخدمه هذه نموت. قالوا له دبر راسك انت شو كولابور. سيتادير بداو يعني من هذاك البلونطون العساس مسكين اللي يخلص دو حتى الفوق. دونك انت راك في بلادي où tu as l'encontre. C'est comme si que des communistes manifestent au Texas à l'époque de la guerre froide. يقول لك لا احنا الكومونيزم. Ils les pondent haut et court. كي تكون في بلاد quel que soit le pays où tu es résident, je précise, ما عندكش الجنسيه تاع البلاد هذيك وراك ضد وضعيه ما تخرجش تمانيفيستي كونتر لي ديسيزيون تاع الجوفرنمون. هذاك النقطه النهايه. سي كوم سي المسلمين اللي راحوا يسو سون ريفوجي وقت رسول الله عند الروم يخرجوا مانيفيستي ويقول لك انتوما لي زيغليز ولا كروا منا نو. راك ساكن عند قوم وماشي بلادك ما تسالش ما عندكش الجنسيه والاصل من هذيك البلاد. tu te fais tout petit وسكت كل خبز وسكت. هما واش داروا هاد الشكوبيستانيين لي بارون تاع دياسبوزيتوار وسيرمون لوي وحسن المخريبي وسلمى طز وهاد الجماعه هذه الاوباش الحيوانات البشريه طوال اللسان واش داروا؟ خرجوا بالعلامات قال لك لا مارش فيرت والصحراء ديالنا. الوغ كو لا في بومدين خطب في لا راديو وقال لهم يا ودي الموقف الجزائري ها هو. الموقف الجزائري ها هو. حبيت تحتفل يا خويا احتفل او سان دو تا ميزون. هضر مع مرتك قول لها راني فرحان الصحراء ديالنا بصح دون لو سيلونس لو ريسبي دو فوازان باسكو الفوازان تاعك ماهوش راضي. يعني اون بريفيزيون d'être mal vu ou là d'être
vu de travers par le voisinage ولا اسكت نتوما واش داروا قال لك حنا on est 50 000 50,000 عائله c'est-à-dire بالك مانيش عارف انايا استغفر الله يا ربي 450,000 فامي ولا 500,000 فامي ولا شيفر مانيش شافي عليه قال لك on est très nombreux عندنا سوق صحيح هنايا في من جهه عيون الترك من جهه اسمه قال لك on peut se permettre ما يديروا لنا والو من هذا المبدا لو نومبر قال لك لو نومبر تيلمون غرو عندنا اراضي نخدموا هنايا عندنا سكن عندنا دي فواتور بور بوكو دوطخ اوني كوميرسون اي تو قال لك ما يقديولناش شغل الجزائريين شحمه وكلا قد كيما يقولوا نو ما تمانيفيستيليش في بلادي ضد المواقف تاعي سي بور سا كو بومدين الموستاش بارك الله فيه ا في سو ترافاي دو نيتواياج و جو في فو بروفي باللي ماشي كاع المخاربه اللي كانوا في الجزائر شكوبيستانيين كاع ايتي اكسبولسي كاين شكوبيستانيين في لا ريجيون تاع بشار كانوا عايشين في بشار كاين شكوبيستانيين عايشين في لا ريجيون تاع مستغالم قعدوا يسون ريستي الوغ كو تو الموند على بالو بلي شكوبيستانيين ما كاينش اللي جا ديرونجاهم وعلاه خاوتي باسكو ما خرجوش مانيفيستاو ايزون غاردي لور اوبينيون بور او ميم انا شخصيا اعوذ بالله من كلمه انا والله العلي العظيم نعرف واحد عائله شكوبيستانيه نعرفهم يعني يغوفونديك لور شكوبيستانيتي قال لك انا شكوبيستاني انا مروكي عندي باسبور الجيريان وقاعد نحب الجزائر بصح مروكي من اصولي من الجماعه ماشي الجماعه اللي راهي في الجزائر دوبي قرون من الجماعه تاع 75 يباغي في الحي تاعهم كانوا بزاف عائلات قال لي اون ايتي با لا سول في مستغالم هادشي في مستغالم s'il y a des témoins مستغالم qui peuvent mener cette enquête et puis nous mettre un message à travers cette vidéo مرحبا به allez ما كاش il y a personne qui nous a inquiété قال لي قعدنا في الجزائر يا ما كاش personne ne nous a inquiété قال لي باسكو كونتريرمون ا سو تاع وهران قال لي خرجوا مانيفيستيو قال لي حنايا في الحومه تفاهموا المراركه اللي كانوا في الجزائر قال لك ما نخرجوش سي بون شاكان شي لوي وخلاص اون فا ريستي اوبسيرفاتور ما جاوش ايزون با ايتي انكيتي كي اون ايتي انكيتي تاع وهران باسكو خرجوا بلا علامه تاع شكوبيستان في بلادنا ضد الموقف تاعنا كو تو سور طون درابو ولا بوليتيك ستابل يا با بروبليم تو روفونديك يروفونديكي يقول لك انا مروكي با بروبليم وين راه المشكل كيما عندنا توانسه في الجزائر حنا تجار ويخدموا بالناس سا نوزا جامي بوزي بروبليم كانوا خفاف جيه تدخل عنده الدرابو تاع تونس معلق ما كان بوز بروبليم بصح تجي في بلادي وتروفونديكي كونتر المواقف تاع البلاد والشعب لا هادشي غير مقبول tu rentres chez toi النقطه النهايه بلا ما ندخل للسوجي تاع لي زالجيريان سبوليي في وجده واللي تحاوزوا وما داوش رزقهم جوج هذاك السوجي قديم بورتون بومدين على ليبوك اوري بو ريبوستي اوسيتو خلى الاعوام قال لك نو هاد الناس راهم في الجزائر ياكلوا يشربوا ويخدموا ولادهم زادوا هنا يا با بروبليم اون فا با ديراسيني لي جون بصح ابارتيغ دو مومون خرجت بالاعلام وخرجت يعني تغرد بالموقف تاع حسن الطز في بلادي بالعلامات وتولول وتشطح في الطريق كونتون دو لانيكسيون دو سهارا يا خويا تو رونتر شي هذه النقطه شابه اي بومدين فيزيونير تل كيل ايتي يعني tel qu'il était visionnaire ou homme très intelligent, رجل دولة ou homme d'État, قوي, a une vision aussi, a une vision. Imaginons, هذا الرقم الهائل تاع 500,000 شكوبيستاني ما توشاهمش بومدين خلاهم بالموقف هذاك تاعهم بخو مخزن. ايماجيني عندك 500,000 هذاك الوقت بخو حسن دو افون خرجوا شطحوا وغناو ورقصوا وولولوا زغريت والبندري ضرب بيتو خلاهم سكت. على بالكم جي في ان بوتي كالكول ستاتيستيك لا بروبورسيون يعني دو نيسونس بار اني في المغرب العربي في لو نور افريك elle est entre 2 et 3% à peu près. درت واحد الحساب le nombre d'années, le pourcentage il avoisine pratiquement les 100%. C'est-à-dire 500,000 لو كان راهم actuellement 1 million de شكوبيستاني بالجنسية الشكوبيستانية في وهران برك خاوتي. Alors que les chiffres diffèrent ou
وكاين اشياء اخرى à peu près. Il y a des gens, ils ont fait le calcul, ils les ont estimés entre 1,5 million ou pratiquement 2 millions de shkoupistanais actuels au Jazair. Imaginez-vous, بالعلاقات العائلية de l'autre côté. زادت عنده طفلة ولا زاد عنده ولد يزوجوا ويجيب لك شكوبي يجيب لك ستادير كاع الناظور كاع وجدة كاع الشمال تاع المروك لو كان راهو في الجزائر ويدخل نورمال باسكو وعلاه يتزوج بالجزائر دوطون بلوس كو هاد الشكوبيستانيين ليكزومبل عطيته لكم اللي كان في مستغالب اللي نعرف هذه العائله شخصيا تجنسوا الدوله ناسيوناليتي الجيريان من بعد. ايماجينيفو عندك 2 millions pratiquement presque 1,5 million à 2 millions de faux algériens avec un cœur مخزاني de l'autre côté قلبهم مخزاني. والمشاكل الاقتصاديه اللي صاريه من وجده حتى الناظور كاع اصلهم من تما. لو كان جابوا لنا كاع العائله ايا يقول لك انا بنتي اللي الجيريان تزوجت tu es obligé تعطي له الريزيدونس يقعد هنا. وليدي الجيريان سي اونكور بير. وليدي الجيريان راح يجيب لك شكوبيستانيه من عائلته. لو كان رانا في كارثه عظمى خوتي سيتادير 100 اون لي زيكسبولسون عندنا 70,000 انويل. هادو اللي يدخلوا انويل هادو نو استغفر الله يا ربي 70,000 اون بيرمانونس في الجزائر اللي داخلين واللي خارجين 3 موا دخل خرج عاود يولوا شكوبيستان. رقم مهول رقم مهول خوتي. ايماجينيفو لو كان راهم هاد 70,000 كاع ريزيدون ساكنين منا سيتادير لو كان اتيرم تلقى روحك في محزق ومأزق سيتادير جزائري من اصول شكوبيستانيه اللي بحاوزهم جبو مدين يجيب لك لاكوزين تاعو من وجده تتزوج وتقعد في الجزائر وتقدر ميم تتجنس باسكو القانون الجزائري يقول لك كي تتزوج مع جزائري tu as la possibilité au bout de quelques années تطلب الاخر تجيب لك كاع العائله تاعها. لو كان رانا ا بو بري entre les Algériens اللي ما حاوزهمش بلوس اللي صدموا لو كان بالك راهم فخور لي 3 مليون دو شكوبيستاني سور نوتر سول ومخانزيه ستادير الشعار تاعهم هذاك الله الوطن والملك والاعلام معلق لك الاعلام و جو بو فو بروميتر كو ارزيو اكطوالمون ان لور ابارتيان عين تموشات لو كان تاعهم باسكو داروا كوميونيتي اليد في اليد هذا يتسلف دراهم لهذا يتزوجوا بيناتهم يبيعوا شو الكوميونيتي شو تشاينا تاون مخنز تاون لو كان داروا لنا مخنز تاون ولا شكوبيس تاون سي سور لو كان عندنا دو شكوبيس تاون في الجزائر الشكوبيس تاون تاع واسمها تاع عين باستيان وشكوبيس تاون تاع من الجهه الاخرى تاع وهران ماشي حصله ماشي حصله. دونك لي جون اللي يكرهوا بومدين الجزائريين انا نهضر ريفليشيسي والله لو كان رانا حاصلين والله العظيم لو كان رانا حاصلين بهم حصله vous ne pouvez même pas vous imaginer. بارك الله فيك يا بومدين. ميرسي بومدين pour ta vision et ta clairvoyance et ton intelligence. Merci بومدين. L'histoire algérienne te notera هادشي هدايا يتماركا dans le marbre rien que pour ça. بومدين ككل الاشخاص وكل الرجال السياسيين دار غلطات. Personne n'est parfait. ما راناش انبياء ورسل. بصح غير هذه النقطه هذه برك دخل في التاريخ الجزائري ودخل في قلبي انا كجزائري. Et c'est pour ça, Inch'Allah, j'espère que Tebboune, s'il ne reconduit plus هذا الكونترا ويستقلب هاد الخدامين شكوبيستانيين يصرالو يدخل في التاريخ كيما دخل بومدين. C'est-à-dire ما نزيدش نهضر عليه كاع. Il sera gravé dans mon cœur حتى نهاية التاريخ. Parce que le problème algérien, un des problèmes, مشكل. Imaginez-vous شكوبيستان. Alors, à la veille de l'indépendance, زدموا حرب. Mgala 1, Mgala 2. La collaboration تاع الحسن الدوس مع الصهاينة هذه معروفة. I24 ou des anciens تاع l'enseignement تاع الصهاينة هضروها قال لك حسن nous a donné l'enregistrement. C'est-à-dire خيانة فوق خيانة. La symétrie تاع وجدة. Et j'en passe خوتي. كاع لي ترايزون هادو واحد 15 ولا 20 ترايزون اللي صراو هادو كاع مشاكل سوبليمونتير. اسكو حنا الجزائر اون ا بوزوان دو سا؟ نو اون ا با بوزوان دو سا. دونك لازم نحبسوا هاد الشيء. الجزائريين الاوباش الحيوانات البشريه اللي هضروا لي على التيو تاع الغاز
او ابلي قال لك وي ليتا الجيريا كوني ميو يا حمار يا اللي ما قاريش exactement la même capacité de débit que جوز في المغرب غاز ولا جوز في الاخر exactement tu n'as aucune perte ou d'autant plus يا حيوانات بشريه ils vont remettre des stations de récompression جدد هاو l'article خرج il y a une semaine à peu près pour augmenter يزيدوا له 3 millions de tonnes c'est-à-dire هذا القادوس جديد a plus de capacité et au niveau sécurité est plus en norme et plus sécurisant que le قادوس اللي جوز مش كوبيستان قال لك non l'état algérien c'est ce qu'il fait il y a pas c'est ce qu'il fait حبس droit de passage باش تدخل لدارك تجوز على ديور الناس ماشي حل هاي الروس وعلاه اللي اون تران دو الا اسيي دو فير لو نورد ستريم هذاك وراه دير له الساوث ستريم راهي تسيي تخرج الغاز تاعها من منافذ اخرى شفنا ليكزومبل اوكرانيا واش صرا جات لوروب اغرتهم دارت لهم يعني حفزتهم قالت لهم لو كان ديروا مشاكل للروس وتريكوبيريو لوكران لا اسمها لا باز هذيك ندخلوكم في لوطون وندخلوكم من في لونيون اوروبيان وتولوا تخلصوا بالاورو وتعيشوا مليح واش داروا على الروس ماشي حل خوتي ماشي حل واش صرا في سوريا وعلاه لا كونكورونس بين القادوس الايراني والقادوس الاماراتي طيحوها سوريا دو دروا دو باساج ماشي حل يا تبون يا جراد يا شعب جزائري يا اوباش جزائريين الشعب فهم بصح الاوباش مازال ما فهمتش ils ont exactement la même capacité de passage حاج موسى الحاج ça marche وهذه l'installation جديده اللي تكوموندات في لو بور d'Erzurumia vous pouvez chercher sur internet va augmenter la capacité تاعو grave largement suffisant قادوس démesuré pour ce qu'on expédie dedans largement démesuré on en voit plus côté Tunis que côté Maroc يا خويا حبس هذا الكونطرا حبيت تدي غاز نقارديو هذا القادوس حبيت تشري او بخي دو مارشي نحل لك لافان شتو دون طون كونطا د غاز وغلق هذا ما كان بصح باش تجوز دغوا دو باساج وتمد لهم 150 حتى ل 200 لحقت حتى ل 300 مليون دولار انويل دو دغوا دو باساج اون ناتور لا خويا هذه ماشي حل سي تو دونك شكوبيستان مشكل عندنا la possibilité de mettre une barrière économique كل حاجه يعني نغلقوا هذيك الحدود الغربيه نساوها حفر فوسي tu fais un tranché barbelé الكلاب غرس الهندي ميم يراطاوه الكلاب يدخل في شوط هندي لارج دان كيلومتر غرس الهندي الكاميرات وما تدخلش هذا ما كان لي لام مسامر المهم سيتو حب ستوب اند بريك هذيك النقطة هذا مشكل ستادير الجزائر مشاكل داخلية عندنا مشاكل كوم تو لي بيي دو موند زايدين نروح لهذا الهم تاع شكوبيستان هذايا هاد صداع الراس تروح لجوجل تو تاب الجيري تلقى دي زارتيكل ماروكان داخلو فوق الإنسان يولي العقل داكور دونك ميرسي بومدين واش فوزي اكسبليكي وعلاه بومدين بالضبط ما حاوزش كاع شكوبيستانيين حاوز الفئه من الشكوبيستانيين اللي خرجوا بالعلامات يشطحوا في الزنقه اورو دو لا مارش فيرت حنايا لا خويا ما راكش في بلادي جو تو ديفي في هذاك الوقت تاع الحرب البارده جوسكا اوجوردي عندي انا دي كونتاكت في تكساس اخرج مانيفيستي بدرابو كومونيست تاع الروس في تكساس والله غير يقتلوك ما تدخلش البلاد ولا الدار بموقف اوبوزي ولا عندك موقف اوبوزي غارد لو بور توا هذه هي انا البلاد اللي راني عايش فيها دي فوا نشوف مواقف ولا نشوف حوايج سياسيه جو بريز ماشي كي ما توش با انا بيرسونيلمون ولا لا كوميونيتي تاعي يعني خاطيني مي دي شوز كي سباس ما نهدرش نقول لي عمو بحرهم عندهم بروبليم تاع مانيش عارف انا تاع اللاك وين يعوموا الناس الزلطه بالحوايج الله يسهل عليهم حبوا يزوجوا الحيوانات بيناتهم الله يسهل عليهم حبوا ياكلوا مانيش عارف انا وشنو الله يسهل عليهم دونك تو متوش با الموقف تاعي جو لو غاد بور موا نهضر مع مرتي مع احبابي هكذا لا كوموني مونبر دو ما كوميونيتي
بصح باش نخرج ونشطح ونصفق ولا نمانيفيستي كونتر لا ديسيزيون تاع ان غوفرنمون في بلاد اللي راني معروض فيها، لا لا خاوتي، لا لا خاوتي، ça marche. J'espère que le message وصل. Je remercie encore Boumediene الموستاش كما يقول لكم الموقف الشجاع والموقف اللي كما يقول لكم nous honore jusqu'au jour d'aujourd'hui, والموقف qui fait que on a pas ces 3 millions sur notre sol. Assalamu alaikum, très bien.